السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة إتيد فاسيل مع فيديو جديد من سلسلة بروغراماسيون اون VBA اكسل. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ريزوليوشن ديال التمرين ديال اخر فيديو. التمرين هو هذا: entrer un nom dans la cellule A1 deux entiers fait de l'intervalle 0-20 dans les cellules A2 et A3. يعني خصنا نمشيو ل A2 ل A1 ونكتبو فيها واحد شان كاركتير، و لا سيلول A2 A3 غنديرو فيهم واحد الرقم ما بين 0 و 20. récupérer le nom et les notes dans les variables، يعني خصنا نمشيو نكريو واحد الفاريابل شان nom و دو فاريابل entier. calculer la moyenne de deux entiers، يعني خصنا نمشيو نحسبو لا مويان ديال هاد جوج لي زونتي اللي اختارينا. من بعد خصنا افيشيون فواحد البواد دو ديالوغ، غنوريكم شنو هي بواد ديالوغ وكيفاش غادي نكتبوها. كيف ديما كنمشيو كنحلو ليكسل. طبعا نوريكم عاوتاني كيف بحال ديما كيفاش كنديرو. كنمسحو هاد لي موديول هادو. نو باردون، درت لي اونجستري. ما خصنيش نونجستري. نو supprimer le module. Non. insertion module. هنا فاش غنكتبو الكود ديالنا. وين قبل خصنا نمشيو هو الاول نديرو داكشي اللي تطلب منا في التمرين. يعني شنو غنجيو ل A1 غنكتبو فيها هذه هي A1 هذه هي A2 وهذه هي A3. غنجيو ل A1 غنكتبو فيها شي شانت كاركتير ولا شي نون. شنو نكتبو فيها étude étude. نجيو نكتبو فيها 6 3 نكتبو فيها 7 مثلا. حنايا كتبناهم. دابا شنو خصنا نديرو على حساب التمرين؟ قالك خصنا نمشيو نرجعو للتمرين. دابا شنو درنا البارتي الاولى اللي درنا واحد لو في لو سيل A1 درنا دو جونتي ما بين 0 و 20. خصنا نمشيو نديرو récupérer le nom et le nom dans des variables. يعني هاد يعني داكشي اللي كتبنا هنايا خصنا نريكوبيريو في دي فاريابل. اول حاجه خصنا نديروها هي اننا نديفينيو بعدا لي فاريابل. ويعني قبل خصنا نمشيو نديرو خصنا نمشيو نديرو البروسيدور ديالنا. صاب السميه ديالو سميوه مثلا exercice. اوكي. خصنا نمشيو نديفينيو ثلاث لي فاريابل. هاد لي فاريابل واحد فيهم شان د كاركتير وجوج دي زونتي. اش غنكتبو؟ ديم نون as ديمنو as string. كيف قلنا في الفيديو اللي قبل اللي ما تفرج فيه عاود رجع تفرج فيه. ديال string كنديروها على قبل لي شانت كاركتير. اوكي. ديم entier 1. يقدروا نديفينيو جوج ديال لي زونتي في واحد اللين. وداكشي اللي غنديرو دابا ما كنتش وريتها لكم في الفيديو اللي قبل. entier 2 as integer. وين هادشي ما كافيش. علاش؟ حيت قالنا خصنا نحسبوا المويان. يعني خصنا نزيدو واحد الفاريابل اخر فاش نافيكتيو لا مويان من بعد ما غنحسبوها. يعني ديم مويان المويان ماشي بالضرورة تكون اونتي زائد اونتي مثلا مقسومة على جوج. تقدر تكون ديسيمال. اش غنجيو دابل. اوكي. دابا ديفينا لي فاريابل. دابا اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نافيكتيو لهم لي فالور اللي حنايا عمرنا هنايا. اش غنديرو؟ نرجعو لداكشي اللي وريتكم في الفيديو
الثاني اللي هو اننا خصنا نسيليكسيونيو دوك لي سيلول. غنوريكم كيفاش. لو نون غنديرو ليه ايغال اش ايغال اش، نسيليكسيونيو ديك لا سيلول. كنت وريتكم الرانج وسيل، كاين بزاف د الحاجات اخرين. نديرو مثلا ديال سيل كيف قلت لكم كيكون فيها ليني فيرغول كولون. اللين في الحاله ديالنا هي واحد والكولون هي واحد، زعما سالينا واحد فيرغول واحد. نقدرو نديرو بي فاليو، كيف نقدروا ما نزيدوهاش ليها، ما نديروهاش بون صافي. شنو غنديرو؟ اونتي 2 اونتي 1 reçoit entier 1 reçoit celle. كيف كتشوفوا معايا هنايا راه لين 2 وباقي في كولون 1، نكتبوها لين 2 كولون 1 entier 2 reçoit celle 3 1، حيتاش حنايا في اللين الثالث وريني باقي في لا كولون 1. اوكي دابا خصنا نحسبوا الموين، وكيف كلنا كنعرفوا الموين هي الفالور الاولى زائد الفالور الثانيه مقسومه على العدد ديالهم اللي هي جوج. في الحاله ديالنا ايغال اونتي 1 زائد اونتي 2، نديرو هنايا واحد القوس، قوس واحد اخر مقسومه على زوج. سي بون. دابا خصنا نافيشوها فواحد بواد دو ديالوغ. كيفاش دايره؟ كنديرو ميساج بوكس. الا كنا غنكتبو شي شانت كاركتير كنسبقو ليها بهادي، مثلا لا موين دي دو، لا موين دو، نديرو لا موين دو غيومي. هادشي اللي غنكتبو دابا بغينا يبان بلا فالور ديالو الحقيقيه. اشنو غنديرو؟ نديرو كونكاتيناسيون ياك، ونديرو اونتيي 1 باش تبان ليا لا فالور ديال اونتيي 1 كيف ما هي، ماشي تبان ليا اونتيي 1، تبان ليا بالكونتوني ديالها. نكونكاتينيو ثاني كونكاتيناسيون اللي كتجمع لينا ما بيناتهم. نديرو غيومي وحده اخرى اي زدنا غيومي وحده اخرى حيتاش هادي شانت كاركتير خصها تكون في الداخل ديال غيومي. من هنا لهنا، من هنا لهنا ما غاش نديروها شانت كاركتير حيتاش حنا بغينا تبان بالفالور ديالها. هنايا عاوتاني شانت كاركتير غنجيو غنديرو كونكاتيناسيون باردون هنا ماغاش نديرو اي، غنديرو اي اونتي 2 نعاودو نكونكاتينيو، عاد ديك الساعة نديرو هادي اي، نديرو كونكاتيناسيون موي، هكا غنديرو ليها شانت كاركتير. كنديرلهم لي غيومي اللي ماشي اللي بغيناهم يبانو لي فاريابل اللي بغيناهم يبانو بلا فالور ديالهم ما كنديروهاش لهم، كنديرو غير الكونكاتيناسيون باش نجمعو بيناتهم. دابا غنمشيو نديرو اكزيكسيون. واش اكزيكوتا؟ واش عندنا شي خطا؟ غنشوفو فين كاين الخطا. واقيلا هادي مكتبتهاش مزيان. هنايا خاصني اخ هي هادي string، نجيو نعاود نديرو exécution réalisation exécution la moyenne de 6 et 7 est 0. تكون 6,5 normalement. نشوف شنو طرا. اي موي
هنا عاوتاني صار البال بزاف لهاد الأخطاء، وهنايا راه اونتيي ان، هنايا اونتيي دو، فوالا نجيو نعاودو نديرو ليكزيكسيون. فوالا هاهي تقدات لا موين دو 6 و 7 و 6,5. هكا غنكونو سالينا الفيديو ديالنا، نتلاقاو ان شاء الله فيديوهات اخرين. غنديرو ان شاء الله الفيديو المقبل غيكون على لي بوكل، شنو هما لي بوكل اللي كاينين و كيفاش كنخدمو بهم، وطبيعة الحال غنديرو تطبيقات دي زيكزارسيس. وإلا عندكم شي تساؤل خليوه ليا في كومونتير، ونتمنى ان شاء الله تكونوا كتفهموا معايا.